السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كما تشوفوا، انا كنتواجد هنا في واحد ال ferme ديال واحد الفلاح اللي هنا داير فيها القرنيع وداير فيها كلشي، يعني القوق. ان شاء الله ندير واحد الجولة لداخل، يعني عنده، نشوفوا الاجواء ديال هذا الفلاحة كي دايرة مع الامطار اللي جاتنا هذه الايام هذه. الحمد لله، الطبيعة كلشي، الربيع كاين، الربيع موجود، الطبيعة موجودة والخضره موجوده، ولكن رغم ذلك يعني الخضر مازال غاليه، لان الخضر اغلبية كتجينا حنا من برا، من اكادير وكلشي. ان شاء الله غادي ندير واحد الجوله، نشوفوا القوق عنده هنايا او القرنيع. القرنيع يعني تبارك الله القرنيع عنده تما مزيان. هذه هي الفلاحة اللي راه عنده هنايا كما كنتم تشوفوا. ان شاء الله ندخلوا عنده القرنيع ولا نشوفوا شنو كاين تما عنده. المنطقة ديال خابويا واه قرنيع كي داير، تبارك الله. انت الخير موجوده. تبارك الله. ها السي محمد، روح روح معنا، دخل دخل. ها انت، ها انت، شوف، ها القرنيع. اللهم بارك، يا الله بارك. السلام عليكم. دور دور ابدو على الطريق، دور هاك حبه كبيره شويه. ها انت، شوف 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 الخير كي داير السي محمد، شوف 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 الخير كي داير، شوف، ها انت. خيرات خيرات الله اخويا. شوف الخير، شوف شوف الخير كي داير. ها مرحبا بكم، ها انتم. بلا produit بلا والو. بلا produit، bio ال bio ال bio ال bio. ال bio، كلشي naturel ها. ها كلشي naturel، ها انت، ها شوف كي داير. ها هو كي كيكون صغير كيطلع ها. كبرنا واحد، بارك الله. قوت عليا. السي محمد، ها انت فين راك السي محمد؟ درك فين راك؟ في الطبيعه، راك تشوف الطبيعة زوينة. ياك؟ الدواء وكل شيء، هذه هي. شفت القرنيع كي داير؟ ما شاء الله. جيبوا حتى هذاك النص اللي مليت هودوا لعنا ندير لتحت. صافي مشينا خويا. اللهم بارك. حنا ثلاثة بينا. قرنيعه ما نعطيها لك شي حين. والله ها يا مشيت قابويا، تبارك الله. شوف تبارك الله تبارك الله انت. انتم اللهم بارك. انتم القرنيع، القوق كما نقولوا له حنا، القرنيع، المنطقة الشرقية. ها انتم، ها القرنيع، ها هو منطقة قابويا، واو قرية ديال قابويا. ها انتم تبارك الله. انتم تشوفوا الخيرات ديال ربي كي دايرة. اليوم راه يدير، راه يتباع ب 8 درهم ولا ب 10 درهم اللي راه كيدير القرنيع على حسب الجودة. تبارك الله كيفاش شفتوها انت. هذا طريق قابويا، الخيرات ديال ربي كلشي موجود، الخير موجود في هاد الشتاء اللي صبت هاد الايام الاخيرة، الحمد لله. اش من ديت.